الفول الخطير وصل من النهاردة، مش هنشتري فول من بره خلاص. اهلا بيكم في قناة هاجر وليليا. يلا نعمل مع بعض النهاردة احلى فول مدمس من مطبخ تيتا وبطريقتها الخاصة. طعمه تحفة جدا وطريقة سهلة وبسيطة، هيطلع معاكم ناجح جدا من اول مرة. وكفاية ان احنا هنكون ضامنين هو معمول ازاي وواثقين في نظافته. يلا بينا نبدأ ونقول بسم الله ونصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. معايا نص كيلو فول تدميس. ده شكله بنجيبه من أي عطار، ونراعي واحنا بنجيبه ان يكون لونه فاتح والحبة بتاعة الفول كبيرة شوية. هنغسل الفول كويس جدا، وبعد كده هننقعه في مية فترة بالشكل ده لمدة من 3 ل4 ساعات. بعد ما تحطوا المية على الفول ممكن تلاقوا فول طفى على الوش، هنشيله. دي كده معناها ان حبة الفول فاضية من جوه زي دي كده. بعد كده هنسيبه منقوع زي ما قلنا من 3 ل4 ساعات. خطوة نقع الفول دي بقى مهمة جدا جدا. حاولت ادور على كلام كذا دكتور عشان اجيب لكم معلومة صحيحة. هي البقوليات اللي ليها قشرة زي الفول كده بيكون فيها احماض ضارة، فخطوة النقع دي بتساعد على ان احنا نتخلص من الاحماض الضارة دي، وهي بتكون معوقة لامتصاص الحديد. فاحنا يعني لو ما نقعناش الفول مش هنقدر نستفيد بالفايدة اللي فيه. بعد ما عدى 4 ساعات ده شكل الفول. حجم حبة الفول كبر شوية زي ما انتوا شايفين كده. هنحتاج بقى 2 معلقة كبيرة من الفول المدشوش، 2 معلقة كبيرة من العدس الاصفر، واحدة ليمون، واحدة طماطم صغيرة، رشة كركم، نص معلقة صغيرة سكر. ودي قدرة الفول اللي هنبدأ ندمس فيها لو حد مش عارف شكلها. ولو مش موجودة ممكن نعمله في اي حلة محكمة الغلق عادي جدا. صفيت الفول من المية وشطفته تاني بمية نظيفة، ونبدأ بقى نحطه جوه القدرة. الفول المدشوش والعدس الاصفر بنغسلهم كويس قبل ما نحطهم على الفول. بنغسلهم بس مش بننقعهم. هنقسم الليمونة نصين، نص هنعصره على الفول والنص التاني هنقطعه شرايح ونحطها على الفول برضو. وبالنسبة للطماطم هنشقها بالسكينة بالشكل ده كده، وبعد كده هنحطها على الفول زي ما هي. واخر حاجة هنحطها الكركم والسكر. بس كده، مش بنضيف اي حاجة تانية. بصوا زي ما انتوا شايفين المكونات كلها بسيطة، بس هيطلع معاكم الفول زبدة. مش مستاهله ان احنا نفضل نضيف بهارات ياما ونضيف بصل ونضيف حاجات زي ما في ناس كتير بتعمل بالطريقه دي، لان احنا اي اضافات ممكن نعملها هنضيفها في الاخر. بعد ما الفول يستوي معانا واحنا بنحضر طبق الفول تقدروا تعملوه باي اضافات تحبوها، لكن وقت التدميس هو مش محتاج اي حاجه اكتر من كده. هنزود عليه ميه تكون مغليه، اهم حاجه تكون الميه مغليه لحد قبل اخر القدره بشويه زي ما انتوا شايفين كده. ومش بنقلب خالص، اوعوا تقلبوه زي ما هو كده. هناخده نحطه على النار. هنحط قدرة الفول الاول على الشعلة العالية ونعلي النار لحد ما المية تبدأ تغلي معانا كويس جدا. زي ما انتوا شايفين كده معلية الشعلة على الاخر خالص. لو لسه بتشوفوني لحد هنا، لايك حلو بقى عشان بوتاجاز تيتا القمر ده اللي بيطلع كل حاجة تحفة. شايفين كده المية بدأت تغلي والفول بدأ يطفو على الوش، والطماطم طبعا تقلت ونزلت تحت. وبعد كده هنغطيه وننقله على الشعلة الصغيرة. شايفين القطعة المعدن دي اللي حطيت عليها القدرة؟ بنستخدمها في تدميس الفول. بنحطها تحت القدرة بتوزع الحرارة كويس جدا، احسن من الشياطة بكتير. ممكن تستبدلوها بالقطعة المعدن اللي بتكون موجودة على الشعلة الكبيرة. هنخلي الشعلة هادية خالص، وهنغطي الفول كويس جدا ونتأكد ان الغطا محكم، ونسيبه ساعتين ما نفتحش عليه خالص. بعد ما عدى ساعتين تعالوا نفتح على الفول ونشوف ايه اخباره. بسم الله ما شاء الله. الله على جمال ريحة الفول.
ريحته تجنن بجد، البيت كله بقى ريحته فول وريحته تحفة جدا جدا. طبعا هو لسه مستواش، احنا بس فتحنا نبص عليه. هنشيل بقى الطماطمايه دي من القدرة، هي خلاص كده كفاية عليها كده عشان ما تتهراش اكتر من كده. طبعا عمايل الفول في البيت غير ان هو انضف واحسن اكيد من بره. ان هو كمان اوفر كتير، يعني الفول بره في المحلات بقى غالي جدا. ان احنا نجيب نص كيلو فول او كيلو فول ونعمله في البيت اوفر جدا وانضف واحسن بكتير من ان احنا نجيبه من بره. شايفين كمان لونه حلو ازاي وفاتح. ناس كتير بتشتكي ان الفول لما بيعملوه بيغمق معاهم. عارفين بقى ايه الحاجة اللي بتخليه يحافظ على لونه كده؟ عصرة الليمون اللي حطيناها وشرايح الليمون كمان اللي حطيناها دي بتخلي الفول ما يسودش ويحافظ على لونه فاتح زي ما انتوا شايفينه كده. انا زودت عليه شوية مية وغطيته كويس جدا وهسيبه كمان ساعتين. وكمان احنا داخل علينا رمضان، كل سنة وانتوا طيبين. طبعا كلنا بنحب نتسحر فول، واسعار الفول في المحلات بقت غالية جدا. فاحنا لو دمسنا شوية فول قبل اول رمضان وشلناه في الفريزر، وهوريكم في اخر الفيديو ازاي نفرزه ونحافظ عليه كويس، هيكون طبعا احسن وانضف واوفر بكتير من ان احنا نشتري كل يوم. وده الفول الجميل بتاعنا بعد ما عدى ساعتين كمان. مش قادرة اقول لكم على جمال الريحة، بجد تجنن. وطبعا هو كده استوى وبقى زي الفل. اخد معايا بالظبط 4 ساعات، ساعتين وفتحنا بصينا عليه وشيلنا منه الطماطم وزودنا له مية مغلية وسيبناه ساعتين كمان على نار هادية برضو. تعالوا بقى نحطه في طبق واوريكم جمال الفول. طبعا لازم نقول شكرا يا تيتا على جمال الوصفة بتاعتك اللي هتخلينا ناكل احلى فول. بجد ربنا يخليكي لينا وما نتحرمش من وصفاتك. بجد الطريقة حلوة جدا جدا وسهلة، وما فيهاش اي حاجة مكلكعة ولا مقادير كتير. زي ما انتوا شفتوا مقادير بسيطة جدا، بس الفول هيطلع معاكم زبدة زي ما بيقولوا. ممكن بقى نقدمه بالطحينة بالزيت والليمون، حسب ما انتوا عايزين. بقى تعملوه فول بالطماطم، طبعا وصفات الفول لا حصر لها، وصفات كتيرة جدا ممكن تعملوه بأي طريقة هتحبوها، هيطلع معاكم حلو جدا جدا ان شاء الله. شايفين جمال الفول في الطبق؟ بجد حلو جدا جدا، لازم تجربوه وانا متأكدة ان هو هيعجبكم. ولو ما عندكوش القدرة زي ما قلنا ممكن تعملوه في حلة عادي جدا، مفيش اي مشكلة. اهم حاجة ان انتوا تكونوا قافلينها بس كويس. وده بقى اثبات عملي ان الفول مستوي وزي الزبدة. شايفين ازاي طرية خالص من جوه؟ بجد تحفة جدا. نيجي بقى لتفريزه، ودي اسهل خطوة في الموضوع كله. ناس كتير كانت بتسأل احنا بنعمل الفول بكمية كبيرة ومش عارفين ازاي نفرزه ونحافظ عليه. هتحطوه في اكياس تلاجة اللي بتتجاب من عند المحل بتاع الورقيات، وهتحطوا في كل كيس كمية الفول حسب ما انتوا عايزين، حسب عدد الافراد اللي هياكلوا. تمام، تقسموا الكمية معاكم حسب العدد اللي انتوا عايزينه. انا تقريبا النص كيلو عمل معايا 7 أو 8 اكياس. بس هتستنوا الفول يبرد وتبدأوا تحطوه في الكياس، وبعد كده تحطوه في الفريزر. مش بنحطه في الفريزر وهو سخن، لازم تسيبوه يبرد تماما. بس كده، واول ما تيجوا تطلعوه هتسيبوه يفك، ولو عندكم مايكرويف هتحطوه في الميكرويف دقيقة او دقيقة ونص، هيفك معاكم وهيبقى حلو جدا. مش هيبقى فيه اي فرق خالص بينه وما بين الطازة اللي لسه معمول. بس طبعا لو هتحطوه في الميكرويف لازم تطلعوه من الكيس الاول، اوعوا تحطوه بالكيس لان الكيس هيسيح اكيد. وبكده نكون خلصنا وصفة النهاردة. عملت معاكم الفول المدمس بطريقة سهلة ومقادير بسيطة جدا جدا. هستنى تجربوه، تكتبوا لي رأيكم فيه في الكومنتات. ولو حد عنده اي سؤال او استفسار عن حاجة يسيبهولي برضو في الكومنتات، وان شاء الله هرد عليكم على طول. واستنوا قريب جدا هعمل معاكم كمان عجينة الفلافل بطريقة سهلة وبسيطة جدا جدا برضو بطريقة تيتا. ويبقى كده عملنا الفول والفلافل. ولو عايزين اي وصفة اكتبولي اسمها في الكومنتات. وما تنسوش لايك وشير لو عجبكم الفيديو، وكمان تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديدة. شكرا جدا ليكم، والف هنا على قلبكم.